عندي عظيم الليل من عشيه إذا الليل عندك من عشي بيوك أحسن تاخديل صحارة ملفوك وبدي ركوة صغيرة وحلوة حيث ضيوفي بيحبوا القهوة إذا ضيوفك عندن شرب القهوة فن خديل بالركوة سكر وبن بطلب منك شي بتجاوبني شي رح أترك الدكاني وإزعل وإمشي أنا بعرض عليكي تسهل لك أمرك وإنتي خدي اللي بتريدي ونحنا تحت أمرك طيب عرض علي بتريدي فستان ومع بلوزة مبيدية وزنار وخيطان ما عندك شال مزهر وأسوارة للإيد شالوا أسوارة ياقوت مثل ليالي العيد ما عندك قصة حلوة تحكيها بالسهرية وتسمعها منك امي وعليها يوافق بي عندي قصة طويلة ليلي بتحكيها ومنشوف وبلكي سمعوها ضيوفك لا تصدق ما عندي ضيوف شو قولك ايه في قبول ايه يعني فكرك انه القصة بدها تزبط ايه الليلة عشية رح نحكي الخبرية والاهل يقولوا نعم وتطير السهرية وانا صير الدكانجي وانا الدكانجي وبكرة بدنا نتلي الحي كله دكانجي